وها قد وصلت ريماس لخيمة القائد كلوديوس بعد تردد شديد منها، فقال الرجل الجندي الحراسة: هذه الفتاة قدمت من عند الطبيب كراسوس لعلاج الجنرال كلوديوس، فهل سمحت لها بالدخول؟ وأين طبيب كراسوس نفسه؟ لديه حالات خطرة فأرسلها نيابة عنه. ليرفع أحدهما الستار لها، فدخلت للخيمة وهي ترتجف، فلم ترى أمامها أحدا، ولكنها شعرت بوجود أحد بالمكان الآخر من الخيمة، والذي كان مفصولا بستار آخر. لترتجف أكثر، والخوف والتوتر باتا جليان عليها. بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولكنها بقت واقفة أمام ذلك الستار دون حراك، وقد كان القائد كلوديوس جالسا على فراشه، فقال وقد رأى ظلها من خلف الستار: تفضل أيها الطبيب. فترددت، ولكنها أزاحت الستار وأصابها الخوف أكثر، ليعجب كلوديوس بدوره قائلا: ظننتك كراسوس، فأين هو؟ إنه يعتذر إليك لكونه لا يقدر على القدوم، فلديه حالات شديدة ويصعب عليه تركها. وأرسلك أنت؟ لتقول بسريرتها بغضب: ماذا؟ ألا أملي عينيك؟ أجل، نيابة عنه. إذا فتعالي. فأتت إليه والأدوات تهتز بين يديها، وقد نظر إليها بصمت، ثم جلست أمامه وبدأت بعلاجه وهو يقوم بتنشيف نفسه. فأخذت ريماس تختلس النظر إليه دون علمه، فنظر إليها لتتابعه هي بسرعة وتوتر. كان عليك ألا تبللها عند استحمامك، فالماء يؤثر بها. المعذرة. وحدق بها جيدا. وجهك ليس غريبا علي. فارتعدت لتصبه بالخطأ ليتألم بسببها. آسفة. وحاولت جلب الرباط لتسقط قنينة الدواء ويسكب ما به على سجاد مخيمه. يا إلهي، آسفة. وأخذت تمسحه وهي بشدة توترها، فقال وهو ينظر إليها: أوليس الفتاة التي أتى بها كوانتيليوس؟ هو لم يأتي بي، ولكنني كنت ضائعة وحسب. أمرته بإعادتك، ولكن يبدو أنني لن أتراجع عن عصيان أوامري أبدا. ليتألم ثانية بسببها. آسفة آسفة. لا عليك. وبات ينظر إليها لتتوتر ريماس، وقد تسارعت نبضات قلبها لتأخذ نفسا عميقا، وأكملت حتى انتهت. هنا أتى الطبيب كراسوس وقال: سيد الجنرال، أنا آسف لما حصل، ولكني كنت فعلا أعمل على علاج حالات حرجة. لا بأس كراسوس. فنهضت ريماس، وقام الطبيب بتفحص ولمس ما قامت به. ممتاز. إذا فسآتي إليك بالمساء لرؤية جرحك مجددا سيدي. أمن أوامر أخرى؟ كلا، أشكرك كراسوس، وأنت كذلك. في خدمتك سيدي. فابتسمت ريماس وخرجت سريعا، ومن خلفها الطبيب. هنا زفرت ريماس رد خروجها من خيمته، حيث يقف جنديا الحراسة وهما بعجب منها. أحسنت صنعا، علمت بأنك لها. أجل، ولكن لتكن آخر مرة لي عنده. وفرت من هناك، والطبيب بعجب وابتسامة. بقت ريماس بذلك اليوم برفقة الطبيب، وهي تداوي وتشرف على الجرحى حتى حل الليل، ليأتيها أحد الجندي قائلا: أحد الطباخين يودك الآن. لست بفارغة. لتذهبي، فأحوال الجميع مستقرة، كما لتأخذ لنفسك راحة من تعب النهار حتى الآن. هيا. وبعد تردد غادرت المكان، وعند وصولها قال لها الطباخ الذي دائما ما تعاركه: هاكي، هذا عشاء السيناتور كوانتيليوس، فلتأخذيه إليه. أتناديني من أمر مهم حتى أرسل هذا لذاك فقط؟ لتذهبي وحسب، ولا تناقشي، فيكفيك بقاء مع الموتى. ليتك كنت بينهم حتى تسخر من نفسك أيضا. هنا دخلت مخيم كوانتيليوس فرأته بها. أهلا بك. لتضع أكله على المائدة بضيق. لتجلسي. ماذا؟ لتبقي قليلا، فأنا من أمر بجلبك لعشائي. ولم أنا بالتحديد؟ هل قل عليك الرجال من حولك؟ فحاول لمس يدها لتبعدها سريعا. لتهدئي، فلا أود منك شيء سوى الحديث وحسب. لديك أكثر من 50,000 رجل، فلم تختر سواي أنا؟
على مهلك، فأنا أعلم الجميع، ولكني لا أعلم حتى اسمك إلى الآن. أنت مجنون فعلا، ولن أرد على غبي مثلك. فأرادت الخروج، إلا أنه وقف قائلا: لحظة، لقد تجاوزت حدودك معي، فأنا عضو رفيع في مجلس روما، أتعلمين هذا؟ لقد أضحكتني فعلا. لتذهب أنت مجلسك للجحيم، كما لن آتي إليك بأي شيء من بعد اليوم يا أحمق. وخرجت ليغضب كوانتيليوس، ثم قعد ناظرا إلى عشائه. لا بأس يا صغير. وقد تردد في الأكل. عليها اللعنة. ولدى خروجها فقد كادت أن تصطدم بالقائد أورليان لو لم ينتبه هو لها، ثم دخل عند كوانتيليوس. أكانت هذه الفتاة معك أيها السيناتور؟ هي ليست إلا مجرد خادمة لم تتعلم الاحترام وحسب. على رسلك، يبدو أنكما قد تشاجرتما. إنها تهلكني. حسنا، دعنا منها. أمن أمر تود قوله؟ جئت لرؤيتك وحسب، فحرب كاليوم تجعل الواحد منا يأتي لرؤية كل من يعرف، خوفا من أن تحدث ثانية ولا يراهم مجددا. من الجيد أنني لست عسكريا مثلك ومثل كلوديوس. أعتقد أنها كانت غلطة العمر بالنسبة إليكما، فانظر إلي، لا مجال للمقارنة. وأورليان يمسك بيده كأس شراب سكبه لنفسه ليبتسم إليه باستخفاف. هنا ذهبت ريماس لرؤية رفاقها، ولكنها وجدتهم نائمين عدا جورجيوس الذي كان مستيقظا وهو بخارج خيمته. تعال يا ريماس، فأنا الوحيد المستيقظ هنا. فقعدت بجواره. ألا تشعر بالتعب؟ بالتأكيد، ولكن أحداث اليوم لا تجعلني أنام. ما هي حالك؟ بخير والحمد لله. لم تخبرني كيف مات بيروس؟ بسيف أحدهم دون مشك. ولم لم تعينوه؟ بالحروب لا يركز الواحد منا سوى بقائه والحفاظ على حياته، فالموت يواجهك من كل مكان، فكيف تودين الواحد منا أن يفكر بالآخر؟ الأمر صعب، فلم نره نحن سوى بعدما انفض كلا الجيشين عن بعضهما لنره مستلقيا والدماء من حوله. كفى أرجوك، فلم أكن أتمنى ذلك لبيروس. أتعزينه كثيرا؟ كأخ لي، فمن أخوة لدي، فشعرت بذلك منه هو لاهتمامه الدائم بي. كان كذلك لنا جميعا، وها قد فقدناه كلنا. فصمتا معا. هنا وقفت ريماس قائلة: سأتركك، فأنت تعبان بحاجة إلى النوم لتنام جيدا. معك حق، أراك غدا. فنهض ودخل لخيمته. وبالصباح استيقظت ريماس مبكرا كعادتها لتذهب وتأخذ إفطارها، فأتاها أحد الطباخين قائلا: خذي وأعطه إياه، فما من أحد غيرك يسلمه، فلا أعلم أين ذهب رفيقي الآخر. لمن هو؟ للجنرال كلوديوس. ليس ثانية، وأين من اعتاد على أخذه إليه؟ وما أدراني، لربما هو منشغل بشيء ما. علينا أن نؤخر إفطاره، تعينين على ذلك، فلدي الكثير لأنهيه. ولم أنا ولست أنت؟ لدي ما أفعله يا فتاة. وبقي ينظر إليها وهي تحدق به. لن يأمر الرجل بقتلك، فلا تخشي شيئا. سأثبت لك أني لست خائفة، وأن ليس هذا هو السبب. وعند وصولها قال أحد الحارسين: أهو للقائد؟ من المفترض. أجل. فأدخلها لترى أمامها كوانتيليوس ومعه الطباخ الآخر، فعجبت بشدة. ماذا الآن؟ أراك قد أتيت بإفطار كلوديوس، فعجبا لأمرك. لتضع الإفطار بقوة على الطاولة. توقعت أنها مكيدة منك أيها النمس، ولكن لا بأس. فنظرت إلى الطباخ الآخر: مذهل جدا. أمن أمر آخر سيدي؟ لا، ليس بعد، فهذه البداية فقط. وعند خروجها تلقاها القائد كلوديوس وهو قادم لخيمته، وخلفه 2 من القادة لتنظر إليه، وتذهب عائلة مسرعة. لم يكن ذلك إفطار القائد كلوديوس، فلما حكتم ذلك ضدي؟ عما تتحدثين؟ فأنا لا أفهم شيئا. يبدو أنها مكيدة بين الضفدع والنمس، لكن لا بأس. عما كانت تتحدث؟ ليعاود عمله.
وكالعادة أمضت ريماس وقتها مع الجرحى، وقد كانت هذه المرة تعتني بجراح سيفيريوس وهو بغيبوبته مما حوله. أما من علامات لتحسنه؟ لا أراه يفعل شيئا سوى التنفس. أخشى أن يموت. لا تقولي ذلك، فهو قوي وسيتمكن من اجتياز مرحلة الخطر بسهولة. آمل ذلك. لترى كريتيوس وقد دخل الخيمة، وما أن رآها قدم إليها وقال: جئت للإطمئنان على حال سيبيريوس، فكيف هو؟ سيكون بخير وهو في تحسن، فلا تقلق عليه. كيف هي حالك كريتيوس؟ عندما أرى هذا الأحمق يقف على قدمي حينها سأكون بخير. يا لك من رجل طيب. سيعود بأفضل حال كريتيوس، فلا تقلق، فنحن هنا نهتم به، والله وحده كفيل بالعناية به وشفائه، وأنتم كذلك أهم عامل في استرداد عافيته. وقوفكم إلى جنبه وسؤالكم الدائم عنه كفيل بهذا. فحرك رأسه بالرضا ثم ألقى عليه نظرة. اعتني به جيدا يا ريماس. سأفعل، فكن مطمئنا. ورحل. وعندما حان وقت استراحتها للغداء ذهبت لتعين الطباخين على توزيع الطعام وإعطائه للجند، وقد كانوا يمرون أمامها لأخذ الحساء وقطع اللحم والخبز من الطباخ الآخر، فألا بالطباخ ذاك يقدم إليها ثانية وهو يحمل طعاما. تعالي، فأنا بحاجة إلى مساندتك. اللي تحصل عليها من غيري. ألا تودين الحصول على شرف تقديم الغداء لسيناتور كوانتيليوس؟ فقد طلب تقديمك له ثانية. ما لك وما لهذا الغبي الأحمق؟ ليعجب كل من كان حولها. إن كان رجلا بحق فليأتي ويأخذه من هنا بنفسه، فأنا لست بخادمته. فألا بكوانتيليوس ظهر بنفسه من خلفها بعدما سمعها. بل أنت كذلك، فمن هم من غير الرومان عليهم بخدمة الرومان، وأنت كذلك وعليك بتنفيذ ما يطلب وأطلبه أنا منك. لتمسك هي ملعقة قائلة: تعال لأعطيك حقك. لتحترمي السيناتور يا صغيرة، وعليك باحترام رغبته. أنت لتصمت تماما، أما أنت فسترى ما لا يعجبك. وماذا ستفعلين؟ الليلة أريدك أنت من تستعد وتحضر لي العشاء، وقد أطلب منك ما هو أكثر من هذا بعد احتساء كأس نبيذ فاخر، أو سيكون هنالك تصرف آخر لي معك. وغادرها، فأصاب ريماس الحزن وقد التفتت نحو الطباخ الآخر والجند حولها الذين كانوا كمن يتبرأ مما حدث، فلم تعلم ما عليها أن تفعل. هنا أخذت ريماس بعدها بالمضي بمخيمها وهي تفكر وتخطط جيدا للإيقاع بكوانتيليوس، وقد بان القلق عليها. الوغد الحقير الغبي، ماذا يراني عنده؟ إن اعتدى على الخادمات فأنا لست بخادمته، إذن فما حكايته اتجاهي؟ بات يزعجني ويغضبني، فما الذي علي فعله؟ لا أريد لما يقوله أن يحدث، بل ولن أسمح به. ولكن كيف؟ فكري جيدا يا ريماس، فكري. فخطرت ببالها فكرة: ولم لا؟ فخرجت بعدما أعدت نفسها جيدا لتقف قرب الحارسين. أود رؤية الجنرال كلوديوس. ولما؟ لأمر خاص. ليعجبا. هنالك من هو عنده السيناتور كوانتيليوس، فتعالي لاحقا. بل هذا جيد. فدخلت مسرعة وقد حاول إيقافها، فتفاجأ بها كل من كلوديوس وكوانتيليوس. معذرة أيها القائد، ولكنها دخلت مسرعة. ماذا تودين؟ لم آت لأجلك قطعا. فنظرت لكلوديوس بل للقائد الأعلى. وقد كان هو بدوره ينظر إليها ليقف كوانتيليوس لتخرجاها من هنا. ليمسكها بها من ذراعيها. أود محادثتك أيها الجنرال، فما الخطأ في ذلك؟ فرفع كلوديوس يده ليبتعد عنها سريعا. فلتتكلمي. لوحدنا إن أمكن. ماذا؟ فقال كلوديوس بعدما رأى الجدية بملامحها: سمعتها يا كوانتيليوس، فاتركنا لوحدنا. وقد مر بها ليقول لها بصوت خافت: إياك والتحدث بشيء. أنا لا أخشاك. فعجب، ولكنه خرج من عندهما. ثم أخذ كوانتيليوس بالمضي ذهابا وإيابا بخيمته، وقد تأخر كثيرا
وقد بان عليه التوتر. هنا أكملت ريماس للقائد كلوديوس قائلة: وهذا كل ما حدث. لا أعلم ماذا كانت نيته من كل هذا منذ أن وطأت قدماي هذا المعسكر، ولكن أمره لم ولن يسرني، كما لا يمكنني طوع أمره فيما يقوله لي، فأنا ولدت حرة ولم أولد كمصدر تسلية أو خدمة لأحد، فلم أجد غيرك لألجأ إليه، فقد وجدتك الشخص الوحيد الذي سينهي تصرفاته هذه نحوي أيها القائد الكبير. وأطرقت برأسها، فأخذ كلوديوس يفكر، ثم قال: لتدخلي هنا ولتختبئي حتى أبلغك بوجوب خروجك. فعجبت، إلا أنها وافقت ودخلت المكان الذي أمر به، ثم أبلغه الحراس بوجوب قدوم كوانتيليوس إليه. هنا كان الأخير جالسا برفقة أوريليان، فأتاه الحارس قائلا: سيدي، القائد كلوديوس يود الحديث معك وعلى وجه السرعة. وفيما ستعلم بنفسك أيها السيناتور، فلتذهب إليه قبل أن يغضب. وماذا سيكون برأيك وقد كانت معه؟ وأوريليان بصمت ينظر إليه ليتردد، وخرج كوانتيليوس ببطء حتى وصل لخيمة كلوديوس. أمعه أحد؟ لسنا متأكدين يا سيدي، ولكنه لوحده. ثم دخل، فرأى كلوديوس وهو يتسلى بخنجره فوق طاولته وهو قاعد على كرسيه. أتودني يا أخي؟ أجل كوانتيليوس. وفيما؟ لا أتوقع عدم معرفتك، فهنالك من أتى لأجل أمر معين يخصك. أو تصدقها؟ عليك أن تصدق فتاة لن نعرف عنها شيئا أو بأي طبقة هي. كوانتيليوس، لقد تجاوزت تصرفاتك كل الحدود. وفيما؟ صدقني بأني لم أفعل لها شيئا أبدا. يكفي أنك أبقيت عليها هنا على الرغم من أن أمري كان واضحا جدا. ألم أقل بأن عليك إعادتها لموطنها؟ فلم لم تصغي إلي؟ لقد أمرت كريسوس بالقيام بذلك عوضا عني، ولكن هو الآخر رفض إطاعة أمري وأمرك معا. أنا لم أتحدث عن كريسبوس، فلا تدخله بالأمر. ثم ما هذه التصرفات التي قمت بها معها؟ تصرفات صبيانية، هكذا تفعل وأنت عضو محترم بالمجلس؟ كلوديوس، أنا لم أفعل شيئا. إذا وكيف عرفت وتحدثت مباشرة بالأمر دون حتى مفاتحة لك عن ماهيته أو شأنك به؟ كان شكا وحسب. إذا فلما استدعيتني؟ لكونك دائما ما تقوم بخلاف ما أقول وأرجو، فلم يدخل الشك حولك بي، لكوني كنت واثقا في كونها لا تكذب حيالك. أحقا؟ وماذا قالت؟ ولا زلت تنكر الأمر؟ اسمعني جيدا كوانتيليوس، لا أريد لهذه الفتاة القدوم إلي ثانية ليكون سببه هو أنت، فيكفي ما جرى منك حتى الآن. عجبا منك كلوديوس، وإلا ماذا؟ أستعاقبني من أجل فتاة ليست برومانية؟ كوانتيليوس! هنا فزع كل من كوانتيليوس وريماس التي كانت تتابعهما خلف الستار. عقابا لك استعود إلى راما، فلتترك المعسكر وارحل حالا. ليخرج كوانتيليوس مسرعا من عنده. هنا خرجت ريماس من المكان الذي كانت به وقالت بقلق بعدما أتت إلى كلوديوس: إني أشكرك حقا أيها القائد، ولكنني ما وددت للعلاقة بينكما أن تسوء بسببي. هذه الأمور دائما وتحدث بيننا أيها الجندي. نعم سيدي القائد. تجمع لي القادة والنواب جميعا، ثم تتأكد من رحيل سيناتور كوانتيليوس لراما. حاضر سيدي. ثم ابتعد عنها ليقعد عند طاولته ويدرس المخططات التي أمامه. فلتأذن لي. وخرجت مسرعة. هنا قال الطباخ لها وهي تنظر إلى الطباخ الآخر: أحقا فعلت ذلك؟ أجل، وقد وبخه جيدا وأمر بعودته لراما، والآن أنت تكذبين. لتشير لمكان معين. وخيمة من تلك التي تنقض الآن؟ ومن ذاك الذي هناك يستعد للرحيل برأيك؟ ورحلت عنهما وقد عجبا لكون كل ما قالته كان صحيحا. لقد طالت استراحتك كثيرا، فأين كنت يا ابنتي؟ قد تسمع بالأمر من الآخرين. وماذا حدث؟ وأخذت تمط خده. لاحقا أيها الطبيب، لاحقا. ثم ذهبت من عنده لتفقد المرضى. بنت مشاكسة، ما الذي حل بها يا ترى؟ وبالليل
جاءت ريماس أمام حارسان المخيم قائلة: عشاء القائد. لقد جاء مبكرا. وما بها، فقد يكون جائعا. فدخلت لترى ما من أحد بالمكان، فوضعته وغادرت مسرعة، ثم قدمت للطباخين. لقد تم توصيل عشاء القائد، أم شيء آخر؟ أحسنت. أما الآن فعشاء الطبيب إن أمكنك. وهذه مؤكدة. وأخذته له، ومن بعدها ذهبت لرفاقها فرأتهم يأكلون معا. ريماس، ألم تنتهي من عملك؟ بلى، ولكن لي تفقد علي القيام به للمرضى فيما بعد. أنت فتاة ضائعة، لا يجب عليهم استغلال وجودك هنا، بل يجب عليهم إعادتك لدارك. لا بأس، فضياعي جعلني أحصل على رفاق وأصدقاء حقيقيون. وابتسموا لها، فأعطاها جورجيوس قطعة من الخبز الذي معه والقطعة الأخرى لتيروس، كما فعل ذلك بومبي لرفاقه. هنا قامت ريماس بالشيء ذاته لتعطي نصف قطعتها لكريتيوس. معي واحدة، هذه لك. أيعقل أنك ستقومين بتقاسمها مع آخر؟ ليت هذه اللحظة تبقى بالغد عندما نجتمع مجددا. فأطرقوا برؤوسهم. بالتأكيد تيروس، ولكن لما حزنتم جميعا؟ لأن بظهيرة الغد سننطلق مجددا لمواجهة الأعداء. حرب أخرى؟ فوافقها وهو يميء لها. يا إلهي، لا أريد ذلك. لقد تم تجنيدنا لهذا يا ريماس، فنحن جنود ومكاننا بالمعارك. أخشى خسران أحدكم أيضا. فاستلقى جورجيوس قائلا: ومن يدري، لعلها نهايتي أنا، لا، أو أنا، مستحيل. أو لربما أنا، أو العشرات من الفيلق السابع، أو من كل فيلق، أو حتى الجيش كله. فمن يدري، فقد نخسر المعركة. ليطرقوا رؤوسهم مجددا. فحزنت ريماس. وبمخيم الطبيب وهي تنظم بعض الحاجيات، أتى أحد الشبان المساعدين للطبيب قائلا: الطبيب كراسوس يودك. حسنا، أجل أيها الطبيب. تعالي ريماس، لتجلسي هنا. كيف هي حالك؟ بخير. أليس بالعمل ضغط عليك قليلا؟ بل على العكس تماما، فأنا معتادة على هذا عندما كنت أعاون أمي، وأساسا لا تقوم إلا باللعب فقط. أتشتاقين لعائلتك؟ هذا أمر طبيعي، فقد طالت غيبتي ولا أعلم ما هي حالهم أو كيف هي حالتهم، وذلك قلقا علي من هذا الغياب. ستعودين إليهم مجددا، فكوني واثقة. وهذا ما أرجوه. حسنا ريماس، أتوقع أنك سمعت بأن المعركة ستكون بيوم غد، وستكون الحرب الفاصلة بيننا وبين الأعداء. لهذا أمرني القائد الكبير كلوديوس بوجوب قدومي معه لهذه الحرب. أنت؟ ولما؟ لعلاج الجرحى والمصابين يا ابنتي. وما أدراني أنا بالقتال حتى أقاتل ضمن الجيش. لهذا وددت إخبارك بأنني بحاجة إليك هناك بأرض المعركة. فعجبت. فماذا تقولين؟ لن ألزم عليك إن لم تشائي ذلك، فهذا الأمر عائد إليك. بل سآتي معك، فيحال لي تركك تذهب بمفردك وأنت بأمس الحاجة إلي. أنت متأكدة؟ فكري جيدا، فهذه حرب. كل التأكيد، سآتي معك. أحسنت. ولكنني حقا أخاف عليك. ومما؟ إن خسرنا المعركة فمن سينقذك من براثن أيديهم؟ وأنت فتاة لا طاقة لك بالدفاع عن نفسك. أيها الطبيب، بإذن الله سننتصر، فلا تقلق. ليربط بكتفها. هيا إذا للنوم، عليك بالراحة، فتحركنا وحربنا تكون هينة، فخذي ما هو فوق حاجتك من الراحة. هيا. حسنا، تصبح على خير. وأنت بخير صغيرتي. وعند وقت النوم كانت ريماس لا تقدر على النوم وغلق عينيها لكونها ستذهب بحرب لأول مرة بحياتها، وبقت هكذا حتى لم تشعر بالنوم وقد داهمها. وعند الصباح قد أعاد ريماس الطباخين على تقديم الإفطار للجند، ومنها أخذت إفطار القائد كلوديوس لتقابل الحراس. إفطار القائد؟ فلتتفضلي. ثم دخلت على مهد، وكذا لم تجد أحدا، فوضعت الطعام على الطاولة وأرادت المغادرة لو لم تسمع أحدهم يقول لها: شكرا لك. فالتفتت لترى القائد كلوديوس
وهو قاعد على مكتبه وبيده مخططات الحرب، وقالت بنبرة صوت مختفية: العفو. لتمضي خارجا. وأخذت بتنفس الصعداء أمام الحارسين وهما بعجب منها، ثم أكملت طريقها بسرعة. بعدها بساعتين أخذ الجند بالتهيؤ للحرب القادمة، وكذا كانت ريماس ولأول مرة في حياتها. ثم خرجت لترى الجميع قد استعدوا، وذهبت للطبيب كراسوس لتراه يشحن عربته بأدواته. أآتي معك أيها الطبيب؟ نعم، أم تودين خيلا خاصا بك، ولكن لا أظن توفر واحد لك الآن. لا بأس، وركبت عنده. سأركب معك. بعدما تحضر الجميع خرج القائد كلوديوس وخلفه قادته ليمتطوا أحصنتهم، ومن ثم انطلقوا ليتحرك الجيش كله من خلفه. فأخذت ريماس بالشعور بالحماس وإصدار الأصوات، والطبيب كراس بجانبها يضحك من ردة فعلها، وقد كان بعربة تجرها فرسان. بعدها بما يقارب 3 ساعات وصل الجيش لموقع المعركة، فرأتهم ريماس وهم يصطفون وينسقون بحسب الوضع المخطط والمدروس لتشكيلتهم، فقالت وهي تقف على العربة: يا للروعة! وما الرائع يا ابنتي، فهنالك حرب قادمة. ولكن المنظر مذهل. لتقعد بجواره. إنها مرتي الأولى فلا تتعجب. ثم أخذت بمراقبة الفيالق والجند والقادة والنواب والصرخات لاصطفاف الجند ونحو ذلك، حتى سمعت أصوات الأبواق ففزعت قائلة: أهي الحرب؟ ليس بعد، ولكن جيش الأعداء قادم. وقد أشار لها نحو الأمام لترى جيشا جرارا ينتشر بين الضباب ومتمركزا أمام جيش الرومان. يا إلهي، بت أشك بانتصارنا. بقت الحال دون قتال مدة طويلة والجيشان متقابلان. ما الحكاية؟ إنها الحرب النفسية التي دائما ما تحدث قبل كل معركة. هي لها من حرب. وبعدها سمعت أبواق الرومان المرة الثانية لتتحرك الفيالق مع بعضها نحو الجيش الآخر، وهنا أيضا هاجم العدو ولكن بسرعة وبشكل عشوائي نحو الرومان. ثم سمعت الأبواق للمرة الثالثة لترى أحدهم يركض بخيله في المقدمة وخلفه الرؤساء والفيالق. من ذاك الذي قرر بيع روحه أولا؟ إنه القائد الكبير كلوديوس، فهذه عادته أن ينطلق أولا معلنا الحرب وبنفسه. أهو مجنون أم أنه لا يهتم لحياته؟ بل بهذا سيجعل الجند كلهم يندفعون مثله خلفه، فلأفعال القائد تأثير كبير على جنده لو تعلمين. انظر، فقد وصل أولا عند الأعداء. فابتدأت الحرب ليتعارك الجميع معا وبخطط وأنظمة مسبقة من قبل الرومان، والحرب تشتعل بين الطرفين، وريماس منذهلة مما تراه أمامها، فقد كانت ترى الهجوم والتدافع والتراجع والتراشق والكثير من أمور الحرب، وقد كانت هي بدورها ترتجف وهي قاعدة فوق عربة الطبيب أتي بمؤخرة الجيش، وهم فوق تل يجعلها ترى كل ما هو أمامها.